بدي كل واحد فيكم حسب منطقته يجيب لي اسماء الزعران والسرسريه عنده بالحاره. العواطلي بيناتهم بدنا نشغله معنا. الوضع صار صعب كتير وكمال الامور عم تخرب اكثر واكثر. نحن لها ما بنتركها الا خالصة وعرواحي. يعني بفهم انك انت عم تروح على المظاهرات تشحط العالم وتجيبهم لهون مشان تعذبهم. كل شيء بيطلع مظاهره خاين ما بتنفع معه الرحمة. سيدي انا دايس على بطاطا. وانا دايس على رقبتك انت وعيلتك بكل عين وقحه وشقره بتيجي على مكتبي. مثل ما جبت ابو نبال بالمرة الماضية بدك تجيبه هلا مربط مثل الكلب وعايش. والله لا ربيك، والله انا رؤوف لك. انا سيدك ما مشيش هون، ماشي هون، ماشي هون. خد هذا الكلب لتحت، بدي اسمع صوته لهون. عمرك سيدي. كتر له حرية على رجليه، هذا شكله بيحب الحرية كثير. لازم اعرف وين عم يحط ابو نبال الناس اللي عم يخطفها. هذا واحد قاتل ولازم يموت. هذا واحد كلب حقير. مقدم رؤوف، انت رهن الاعتقال والتحقيق. سيدي الزيارة لبنت ومعلومة ريحة البنت هون بيندفع عليها مصاري. بدي تفضي لنا الجو، في عنا كم شغلة بدنا نعملها. بأمرك سيدي، بس بدي اياك تبيض لنا وشنا. ها؟ انت اليوم رح تصيري ام ابني. الناس راعت مرتفوعة يا رجل. رح نرجع على الحارة وراسنا مرفوع وكل شيء مثل ما بدنا وازود كمان. طالعين مظاهرة. شو؟ لك خلصنا امي، الدنيا كلها عم تطلع مظاهرات، وقفت على زين يعني. يا اخي خايفين من الهتافات. لك ما العالم هيك هيك عم تهتف شمال ويمين. ما شو خايفة يا امي؟ خايفة من الموت؟ الأخبار اللي عم توصلنا من المساكن بتوقف شعر الراس. قال شو يا بعدي؟ بدهم حرية. راس. ولك ما في دولة في العالم بتقبل انه حدا يعتدي على دورية امن بهالطريقة. حرية، حرية. منذ أيام قليلة استفقنا على نبأ تفجير إرهابي. إرهابي؟ إرهابي يا أبو الزين، إرهابي تحت الوطن. إرهابي؟ إرهابي شو سيدنا؟ مسكت في الغوطة الساعة 3 الصبح، كنا عم نحضر للعملية الجاية. وقت بيكون في مؤامرة على البلد بتوقف مع ابن بلدك بوش الغريب. اعطيني بس بلد واحد لسه لهلا واقف بالساحة ومنغص عيشة لإسرائيل، اعطيني. مين ما كان ما بيحق له يتلاعب بأرواح الناس وأمن البلد. مع مين بدك تفتح حوار؟ مع الكلاب يلي برا، يلي عم بيقودوا الشارع وما بيمونوا على واحد أزعر من يلي عم يطلعوا؟ ولا مع الحرامية والحسالة؟ كل بيت من بيوت المؤيدين حلال لإلنا. رجال الثورة بحق لهم يعملوا كل شيء شباب، مو بدهم نسقط لهم النظام؟ ما في شيء أهم من إنك تقتل المجرمين هلا. المجرمين أبتر من البلد ومن النظام ومن أمي ومن أبي ومن كل شيء. بس الله ما قال اقتلوا بعض، حرقوا قلوب بعض. ونحن ضد الشبيحة والطائفيين الكلاب وين ما كانوا، مع الثورة ولا مع النظام. أنا بدي أقتل رؤوف وكل شيء بشوفه بالفرع قدامي وبس. جابر اليوم بيكون بين إيدي. حلو، الكلب بده يصيدني بس أنا اللي رح صيده. شايف كل قبر جديد هون؟ كل قبر في جسم عم يدعي عليك دعوة مقهورة. بدي افهم كيف طوعك قلبك تقتل جابر. جابر وجهه ابيض منور زي القمر، هاد وجهه اصفر وجسمه بارد زي الثلج. جابر مش هيك يا متعبي، مش هيك. أنا قتاله لرؤوف، أنا الحنفية اللي رح يشرب منها الموت وحياة شواربك وشواربه لخليه ينشق. العمى لكم يعرفون الدم شيء الدم، بعدين بلدنا وين بدنا نروح؟ بلدنا وقت نصرخ لأننا موجوعين بدكم تسمعوا، غصب عنكم بدكم تسمعوا.